السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بلا ما نطول عليكم، هذا فيديو ديال واحد ال matériel snack، اللي بغاة مرحبا به. نبداو بال comptoir هو الاول، هو هذا comptoir فيه تقريبا شي متر وربعين في الطول على تقريبا شي 40 سنتيم الا كنبقيش عاقل. كاين هاد ال séparation اللي كتبان لك متكي على الحيط، هذيك ال séparation ديال الحيط اللي بغى يسيباري شي المحل. كاينين الطوابل، هادو طوابل حاجة مزيانه، حاجة واعرة بزاف، bois massif، العود massif، ال cadre ديال الحديد، خدمة زوينة واعرة. كاينين 4 طوابل و8 الكراسة ديالهم، كل طابله فيها 2 كراسة، 4 طوابل و8 الكراسة ديالهم للسناك، حاجة مزيانه مخيرة. كاين هاد الكراسة ديال البلاستيك حتى هما، كاينين البوطاج، كاين القرعة ديال الاطفاء. المهم هادشي اللي بقى في ال matériel، المهم نتوما تشوفوه. كاين هاد الفيترينا هاديك، كاين هاديك الفيترينا. بالنسبة للكراسه والطوابل الثمن ديالهم 2000 درهم فقط، 4 الكراسة 8، 4 الطوابل و8 الكراسة فقط 2000 درهم، ماشي مشكل. كاين هاد لافابو تا هو باغي يتباع، هذا المهم ثمن رمزي 250 درهم، 200 درهم راه ماشي مشكل. كاين هادي تا هي، هاد ال panneau تا هو هذا اللي باغي panneau publicitaire اللي كيتحط في قدام المحل، هو غادي يتحل. المهم هو موجود تا هو، مرحبا بكم اللي بغاة، كاين حتى شي مشكل. المهم تقدر تبدل ليه ال bâche، دير فيه اللي بغيتي، تبدل دير فيه داكشي اللي بغيتي، كتبان اللي بغيتي، حالو ساهل ماشي مشكل. هاد الفيترينات هادو تا هما، هاد الفيترين ديال الدجاج على مزينات باقا جديدة زوينة، اللي بغاها مرحبا به. هاد ال matériel كله كاين في سيدي مومن حدا جوهره. وشكرا.